ونشكره على جميع آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بالانتصار لحرمة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، لأن الله عز وجل يقول وهو يخاطب سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم: إنا كفيناك المستهزئين. أيها الإخوة المؤمنون، إن عالمنا المعاصر شهد في الآونة الأخيرة إساءات بذيئة ومؤامرات شنيعة ضد رسولنا العظيم صلى الله عليه وآله وسلم. هذه الإساءات ليست جديدة من نوعها، ولا تزال تتكرر أمثال هذه المحاولات الشنيعة حينا لآخر. ولم يكن وراء هذا إلا الحسد والبغض والعداوة والشحناء من المسيئين إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فإنهم يوجهون الأكاذيب والتهم إلى ذاته المقدسة، وإنهم ليس مثلهم إلا كناطح صخرة يوما ليوهنها ولم يضرها وأوهى قرنه الوعي. فقد أشار الله سبحانه وتعالى إلى هذا المعنى فقال: من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. أيها الإخوة المؤمنون، إن تاريخ الأنبياء والرسل يشهد أنه كلما قام نبي ورسول للدعوة إلى الله عز وجل قام ضده رجال وبدأوا يؤامرون ضده، وإنهم يتهمونه بافتراءات وأكاذيب، فعاقبهم الله عز وجل عقابا شديدا. قال الله سبحانه وتعالى: إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. ونفس هذا الأسلوب قد اختار كفار مكة، فإنهم كلما عاملوا النبي صلى الله عليه وسلم معاملة قاسية أنزل الله عز وجل آية في القرآن الكريم. مرة قال كفار مكة: أهذا الذي أنزل عليه الذكر من بيننا؟ فالله سبحانه وتعالى يقول: ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. مرة قال كفار مكة: إن هذا الرسول ليس مرسلا وليس نبيا ولا رسولا. قالوا: لست مرسلا. فالله سبحانه وتعالى قال بكل تأكيد: ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. مرة
مكة إن هذا إلا إفك افتراه وعانه عليه قوم آخرون. فإن الله سبحانه وتعالى أنزل آية في القرآن الكريم وقال بلسان محمد صلى الله عليه وآله وسلم: قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض. هكذا قال الله سبحانه وتعالى. ثم اتهم كفار مكة بانقطاع سلسلة النبي صلى الله عليه وسلم وانتهاء ذريته ودينه، فإن الله سبحانه وتعالى قال: إن شانئك هو الأبتر. فهذا العدد الهائل وهذه الكثرة الكاثرة في العالم كله للمسلمين الذين يبلغ عددهم إلى 2.5 مليار كله دليل على أن دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم انتشر في العالم وأتباعه منتشرون ومنتهون إليه. أيها الإخوة المؤمنون، إن عواقب حملات الإساءة إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم ظلت وخيمة في التاريخ، ولا تزال وخيمة وعبرة لأولي الألباب إلى يوم القيامة. ألا ترون إلى أبي لهب الذي كان أحد أعمام النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وكان يعرف في قومه بعبد العزى، إنه كان من أشد الناس عداوة للنبي صلى الله عليه وسلم. لما بعث النبي صلى الله عليه وسلم وأعلن رسالته ونبوته، فإنه أمر ابنيه بتطليق ابنتي النبي صلى الله عليه وسلم، رقية وأم كلثوم، وهما كانتا زوجتي قطبة وعتيبة ابني أبي لهب. وكان من عداوة هذا الرجل للنبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه لما قام النبي صلى الله عليه وآله وسلم للدعوة إلى الله، وإنه خاطب الناس بالموعظة الحسنة، فإنه قال: تبا لك ألهذا جمعتنا. هكذا إنه لفظ بفمه الكلمات والترهات والخطابات، فكانت نتيجته وكانت عاقبته أنه أصيب بمرض خبيث، ثم إنه مات شر ميتا، وقد ترك الناس جسده ولم يخرجوا منه، فبقي 3 أيام ثم قذفوه بالحجارة حتى وعوه. وكان من أشد الناس عداوة للنبي صلى الله عليه وسلم كسرى ملك فارس، قد حمل رسالة النبي صلى الله عليه وسلم إليه عبد الله بن حذافة السهمي، فلما ذهب هذا الصحابي الجليل إلى مناصب فإنه قدم الرسالة، فإنه أخذ الرسالة وقرأ من محمد رسول الله إلى كسرى ملك فارس. لما رأى هذا الخطاب فإنه انفجر غضبا، وإنه قال: هكذا يخاطبني بهذه الكلمات يخاطبني؟ ثم إنه مزق رسالة النبي صلى الله عليه وسلم شر تمزيق. بلغ هذا النبو إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: مزق الله ملكه وسلطانه. وما من أيام حتى قتل ابنه شيرويه شر قتلة، وكان عبرة لأولي الألباب. هكذا كان العواقب والنتائج المسيئين إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. أيها الإخوة المؤمنون، إن الإساءة إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم جريمة نقراء وعملية شنعاء، وإن هذه العملية لا يغفر عند الله عز وجل، ذلك لأن الله عز وجل قد أحب نبيه محمدا صلى الله عليه وآله وسلم حبا جما، وقد نهانا عن الله سبحانه وتعالى عن الإساءة إلى الرموز الدينية والشخصيات المقدسة للديانات الأخرى. قال الله سبحانه وتعالى: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. أيها الإخوة المؤمنون، ينبغي بهذه المناسبة للمسلمين وللمؤمنين ولأتباع محمد صلى الله عليه وآله وسلم أن يوفوا حقوق الرسول صلى الله عليه وسلم التي تجب عليهم من الإيمان بالرسول صلى الله عليه وسلم والتعظيم له والحب والفداء له
والاتباع والإطاعة له ونشر تعاليمه وكلماته إلى العالم كله، حتى تصل أسوته الكاملة الحسنة إلى كل فرد من أفراد المجتمع. ثم نترك الأمر إلى الله عز وجل، كما يقول الله عز وجل في القرآن الكريم: إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. وقال الله سبحانه وتعالى: لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.